ايلي، وين الكرد سامر؟ اليوم ما شفته على الاجتماع. والله يا سيدي مختفي. بيني وبينك امبارح سمعته عم بيقول بالجهاز انه بده يهرب. بده ينشق عن الجيش. والله يا سيدي هيك سمعته عم يحكي مع امه. ايلي، ما يحكي مع امه، والله رح خليها تبكي عليه. وينه وينه؟ والله يا سيدي متخبي بشي زاروبه. سيدي راقبته الصبح انا وعرفته وين عم بتخبى، عم بستنى الوقت المناسب. ايلي، ما تراقبه، ما تعرف بده يهرب وهلا ما تحكي. طلع جيبه انت وياه. يا سيدي شوي شوي. طلعوا لك. ايه امي، ما مطولة، الوضع هون كله ما عم بيعجبني. بتشوفي كل شوفة بتشيب شعر الراس. احكي لي مع ابن عمتي لاقيني اول الجبهة، ماشي؟ تعالك حيوان، تعالك. لا يا سيدي، ايش في؟ لك جيب لي اياه. جيب لي، بدك تنشق يا حيوان. لك عم بحكي مع امي. هلا برجيك شو بدنا نعمل بامك. ايلي، بدك تنشق مو هيك؟ جاسيا ولاك.